شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم كرور كشخه من قناة كرور كشخه، ورجعنا لكم بالحلقة الثامنة من سلسلة هجمات كلاش. ورجعنا لكم طبعا اليوم الجيش اللي راح نستخدمه شباب هو 31 archer، 18 غيلان، 25 archer، بربري العفو، 8 اسمه هذا الساحر، 15 عملاق، واحد فقط بالمنطاد. والعنصر السحري راح نستخدمه اثنين مسرع وواحد يزيد الدم او شوف يعني انتو بعد شو تسموه. طبعا شباب، واخيرا كمل هذا، وانا كمل البارحة level 3 فتحته. وهذا الجيش راح نستخدمه ودعم ست عمالقة، اربع عمالقة level 6 يا حبيب. وخلونا نبدي التحدي، الحلقة ما اريد اطول عليكم، وبسم الله ونشوف لنا قرية قوية. oh yes. لا، يلا هاي نطبلها وقفونا اذا نفوت من هنا. هاي لا، لو فقرة تولي مو خوش. هاي لا، خلونا لحد ما نشوف ان قرية مناسبة، يعني فوق البيت level 8، ويعني هي 8 البيت. وان شاء الله يعجبكم ونشوف الحلقة ونشوف فيها ان شاء الله تطلع لنا زين خوش قرية يعني، بس يعني نشوف حبي. يلا لا، لا يا اخي والله ما قريات. يلا يا رب يطلع لنا يكون القرية المناسبة اللي نريد. اوقفونا اوقفونا اوقفونا، نطب الهاي. شو؟ لا حلو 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 حلو. عشان راح اطب له بهجمة. دبلة ذني هنا هيك 4، دبلة منا 1، دبلة منا 1 يا حبيب. وتعال له من هنا دبلة السحرة. الله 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 الله، ماتوا كلهم والله العظيم، عرفت لهم. حلو، اوقفونا، خلينا ننزل ذولا كلهم ونذبلهم المسرع والدم. اوقفونا، ذبينا تسرع 1 وهنا دم 1. حلو، دبلك مسرع هنا 1 لاخ. دبلك هذا 1 هنا لاخ. حلو حلو. طبعا القرية هاي ان شاء الله نفوزها، ناخذ فد نجمة نجمتين وان شاء الله نفوزها يا حبيب. خلونا نبدي يلا. طبينا لها، طبوا لها والله، طبينا لها حجي. حلو، النجمة الأولى 55%، 53، 55، 57%، 59 و63% ونجمتين جمبازية يا حبيب. خلونا نشوف. وشباب انتظرونا بالحلقة الرابعة من سلسلة غراب وعجب كلاش، يعني قريات الأشباح احنا نسميها، بس أنا السلسلة سميتها هيك لأن ما أعرف عجبني الاسم. وإن شاء الله انتظرونا بحلقات جديدة منها، انتظرونا إن شاء الله الحلقة الرابعة تنزل لكم، وانتظرونا على قريب. حلو، طبعا هاي القرية ما ظل شي بيها، فلشناها القرية هاي يعني إن شاء الله حلوة يعني نفوزها. حلو حلو يا كروري، حلو حلو، بطل بطل خوش يعني نفط اسود هاي. طبعا شباب رجعنا لحد يقول لي كوسك ضعيفة، صحيح كوسي قليلة، ما يعني شباب ما عندي مجال اهجم باللعبة لان مالي واس. وان شاء الله انتظرونا عن قريب نفس هذا راح انزله اسمه الجيش ان شاء الله الحلقة 7 والثامنة، شوف فيها حلقة نفس الجيش، وانتظرونا عن قريب. واكون انزع ذولا، نزلهم، نزل هيجي ذولا، نزل هيجي ذولا نفسهم. لا عفو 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 يا حبيبي. هذا هيجي مليه كله، ذبلك ذولا. وشباب، وصلنا لكم نهاية الحلقة. اذا عجبك like، واذا ما عجبك نص like. شنو؟ استغفر الله، همين حكينا هاي الكلمة نص like. شلون يعني؟ بربك يعني شنو نص like؟ بس قل لي، والله حيرة شو احكي، صاير اخطأ بالحلقات كلش هواي. ويلا شباب، لا تنسى ال like والاشتراك بالقناة، تنتظرونا بحلقات جديدة ان شاء الله وسلاسل ان شاء الله جديدة. وشباب، تقبلون اسوي لكم سلسلة اسمها اسألني؟ هاي السلسلة يعني تعطون اسئلة واني اجاوبكم عليها، وشي حلو وان شاء الله يعجبكم كون. بس طوني اذا تقبلون طوني جو رايكم بال comment او بالتعليق، ولا تنسى ال like والاشتراك بالقناة، والسلام عليكم.